السلام عليكم. وحدة الوجود دي فلسفة موجودة في ديانات شرق آسيا زي البوذية والطاوية والكونفوشية. وحدة الوجود معناها أن الموجودات والموجد شيء واحد، فالمخلوقات هي عين الخالق تعالى الله عما يقولون. لا يوجد في هذه الفلسفات إيمان بالخالق البائن من خلقه. البائن من خلقه يعني المستقل عن خلقه، وإنما يؤمنون بتداخل الخالق بالمخلوق، فالموجودات والموجد شيء واحد. وحدة الوجود تنقسم إلى فريقين. الفريق الأول زي الهندوس بيؤمنوا بأن الخالق يحل في مخلوقاته وما عداه مجرد ظواهر وتجليات للإله، فالوجود عندهم صورة ذهنية وخيال وليس إلا الخالق. بالمناسبة هذه العقيدة انتشرت عند بعض الفرق الإسلامية زي بعض غلاة الصوفية، وانتشر في المسيحية واليهودية، والنهاردة كثير من اليهود بيؤمن بوحدة الوجود. وأينشتاين كان واحد من المؤمنين بهذه العقيدة، كان بيظن ان الإله يحل في مخلوقاته، عشان كده ما كانش مصدق ميكانيك الكم لغاية ما مات، لأن ميكانيك الكم كوانتم ميكانيكس بيقوم على الاحتمالية، فكيف الله يحل في مخلوقاته وهو غير حتمي؟ وجود يقوم على احتماليات، المفروض يكون فيه حتمية في القرارات، وده اللي خلاه يقول الكلمة الشهيرة بتاعته الله لا يلعب بالنرد، لأنه طبقا لتصور وحدة الوجود لو الإله يحل في مخلوقاته إذن المفترض أن هذه المخلوقات تسير في حتمية تامة. لو كان أينشتاين يؤمن بشريعة الأنبياء التي فيها أن الله بائن من خلقه وأن الله لا يحل في مخلوقاته، ودي عقيدتنا عقيدة كل مسلم، لو كان أينشتاين يؤمن بهذه العقيدة ما كان ليقع في هذا التناقض، وكان استوعب ان فعلا المخلوقات ممكن تخضع لحتميات مختلفة، وكان فهم أن لله إرادة وقيومية وما شاء الله كان. دي عقيدتنا اللي فهمناها من النظر في النص الشرعي ومن النظر في العالم المادي، لأن كلاهما من عند الله، فاحنا ما عندناش أي مشكلة مع ميكانيك الكم. لكن أينشتاين كان عنده مشكلة مع ميكانيك الكم لأنه يؤمن بوحدة الوجود. الفريق الثاني من الناس اللي بتؤمن بوحدة الوجود وهم البوذية والطاوية والكونفوشية. الناس دول بيعتقدوا بوحدة الوجود بمفهومها الإلحادي، لا تمايز بين خالق ومخلوق، فالمخلوق هو أيضا الذي يخلق، فالعالم المادي من حولنا عندهم هو المطلق الأوحد، يعني مفيش إله تقريبا في هذه الديانات، إنما المادة موجودة منذ الأزل عندهم زي الملاحدة بالظبط، لكن بينسبوا للمادة نوعا من الإرادة، بيؤمنوا بالروح وبعض الحاجات زي الثواب والعقاب. ولذلك أنا بسمي أصحاب هذه الديانات بأتباع الإلحاد الروحي. دي فرق وحدة الوجود، وكلا الفريقين من الكفر الذي لا ينفع معه إيمان. فأصل العقيدة التي أتى بها الأنبياء جميعا أن الله واحد أحد منفصل عن خلقه غير حال فيهم. والآن خلونا نعرض بعض الإشكالات العلمية والعقلية في فلسفة وحدة الوجود. الإشكال الأول في فلسفة وحدة الوجود أن هذه الفلسفة مضطرة للإيمان بأزلية العالم المادي، الكون أزلي، لأن هذه الفلسفة ما تمشيش غير كده. لو لم يكن الكون أزليا فلا بد من موجد خالق مستقل عنه أوجد هذا الكون. طبعا كلنا يعلم اليوم أن فكرة الكون الأزلي دخلت مزبلة التاريخ. الموضوع ده انتهى علميا من أكثر من 90 سنة، ثبت بأدلة لا حصر لها أن للكون بداية، وكل طاقة ومادة الكون ظهرت في لحظة. في 10 أس سالب 34 ثانية من عمر الكون، لحظة صغيرة جدا، ظهر الكون فجأة خلال جزء من ملايين الأجزاء من الثانية، وأصبح حجمه في ثواني قليلة أكبر من حجم المجموعة الشمسية. الكون ظهر فجأة ولم يكن أزليا، ولو كان الكون أزليا لكان المفروض النهاردة إنه ميت، الموت الحراري للكون، وده طبقا لما يعرف بالقانون الثاني للديناميكا الحرارية، وده قانون مش نظرية. القانون ده بينص على إن الكون بيتجه نحو الموت
نحو التفكك، نحو البرودة. في لحظة معينة طبقا لهذا القانون الكون كله هيتوقف، هيصل للموت الحراري. لو كان الكون أزليا لكان المفروض النهاردة إنه ميت حراريا. أضف إلى ذلك وجود العناصر المشعة. لو كان الكون أزليا كان المفروض كل العناصر المشعة تحولت إلى عناصر مستقرة. لو كان الكون أزليا لتوقفت الشمس، توقفت طاقة الاندماج النووي داخلها. فلما بنقول أن الكون له بداية، الكلام ده بينسف فلسفة وحدة الوجود، لأنه طالما لم يكن هناك كون فكيف ظهر الكون؟ لا يتعلق بهذا الكون الحادث شيء قبل ظهوره، لأنه لسه ما جاش، فضلا عن أن يوجد نفسه. فكيف يكون الشيء مصدر لظهور نفسه إذا لم يكن قد ظهر أصلا؟ فدي فلسفة قمة في التناقض. فالشخص الذي يؤمن النهاردة بهذه الفلسفة هو تقريبا لم يدخل التاريخ بعد. الإشكال الثاني، الإله عند الناس دول بيحل في كل شيء. طيب ما معنى أن تمارس طقوس من أجل أن تتوحد مع الكون، من أجل التناغم مع المطلق؟ يعني في البوذية يقول لك الهدف إن أنا أوصل للنيرفانا. طيب ما هذا المطلق أنت حال فيه وهو حال فيك. في الهندوسية يقول لك أنا عاوز أوصل للموكشة اللي هي برضو النيرفانا اللي هو المطلق. طيب ما أنت المطلق، المطلق يحل فيك وأنت تحل فيه. فما قيمة هذه العبادة؟ أنت بتمارس طقوس علشان توصل لحاجة أنت فيها. ده بيبين مدى التناقض بين الفطرة التي تقتضي العبادة، تقتضي ممارسة طقوس والتقرب من الله، وبين فلسفة وحدة الوجود وما تقتضيه من عدم فعل أي شيء. فأنت جواك شعور فطري أنك لابد وأن تتعبد، تتقرب إلى الإله. لكن هذه الفلسفة التي أنت تؤمن بها، فلسفة وحدة الوجود، هذه العبادة بلا معنى فيها، ليس لها غاية ولا توصلك لشيء. الإشكال الثالث أن الزلات والخطايا هي عندهم ذات الإله. الإله عندهم يحل في كل شيء، فالإله هو الزنا وهو القتل وهو ذات كل شيء. فلماذا محاولة التخلص من الزلات والخطايا؟ لماذا أتباع البوذية والهندوسية والطاوية والكونفوشية من أكثر الناس حرصا على البعد عن الزلات والخطايا بيقضوا سنوات في الأماكن الخربة والأماكن البعيدة عشان يتدربوا على الزهد؟ ليس ثمة مبرر لهذا الحرص على فعل الخير والبعد عن الفواحش إلا نداء الفطرة. نداء الفطرة النقي الذي يخالط لحم كل إنسان ودمه. لكن للأسف أيضا نداء الفطرة هذا لا يتوافق مع فلسفة وحدة الوجود. عشان كده بتلاقيهم بيحرصوا على عدم المعصية، وفي نفس الوقت بيقولوا أن المعصية وكل شيء الإله يحل فيه. لو كانت وحدة الوجود صحيحة لكان الزنا والقتل مثل المثالية والتعفف. الإشكال الرابع أن القول بوحدة الوجود دعا للقول بنسبية الحقيقة. فكل الديانات التي تعبد أصنام وأوثان هي تعبد ذات الإله، لأن الإله يحل في الصنم والوثن. ونسبية الحقيقة تحمل تناقض عقلي مشهور. ركزوا في الجملة الجاية عشان تفهموا التناقض العقلي في هذا الموضوع. لما نقول كل شيء نسبي، العبارة دي شيء صح، يبقى هي برضو نسبية، وبالتالي هذه العبارة عادت على نفسها بالبطلان. ده بيبين مدى التناقض في هذه الوثنيات. اللي عاوز يطلع أكتر على وثنيات البلاد دي وأخطرها العقدية والعلمية والعقلية، أنا أوصيه بكتابي الإلحاد الروحي. الكتاب هدية لكم في أول رابط في وصف الفيديو. أتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة من سلسلة علوم زائفة، والسلام عليكم.